نخاف أن نكون أقل ونختنق ونحن أكثر. خليك صريح، أنت مش مستنزف، أنت مرعوب إنك لما تقف يبان إنك عادي. إحنا ما خفناش من الفشل، خفنا نبان أقل في نظرهم، أقل من الصورة اللي اتطلبت، أقل من اللي وعدنا نفسنا بيه يوماً وما قدرناش نوصله. ومن الخوف ده بدأنا نزود شغل، نزود صبر، نزود تحمل، نزود سكوت، نزود نفسنا على حساب نفسنا. احنا مش طموحين زيادة، احنا مرعوبين من فكرة إننا لو وقفنا هنبان فاضيين، لو هدينا هنبان عاديين، ولو اخترنا نفسنا هنبان أقل. فبقينا أكثر في كل حاجة غير أهم حاجة، الراحة. أكثر إنتاج، أكثر التزام، أكثر استهلاك، أكثر ضغط، لحد ما بقينا أكتر من اللي نقدر عليه وأقل من اللي حاسين بيه. والغريب ولا حد طالب منك كل ده. الاختناق ما جاش فجأة، ما جاش واحنا بنحقق، بننجح، بنسبق، بنكمل، ما جاش واحنا بنعمل كل اللي المفروض يتعمل، إلا إننا نسأل: هو احنا لسه عايشين ولا بس شغالين؟ الرسالة دي للي مش قادر يفرح بإنجازه، للي كل خطوة لقدام تحسسه إنه لسه ورا، للي حياته مليانة بس صدره فاضي. احنا اتربينا نصدق إن الأكثر أمان، إن اللي يزود ما يقعش، ما يتنساش، ما يتحطش على الهامش. بس محدش قال لنا إن الأكثر ممكن يخنق، إنك تفضل تشد لحد ما نفسك يتقص، إنك تفضل تثبت لحد ما تنسى أنت مين أصلاً. وفي النص يحصل الصراع اللي بيدمر ببطء، قلبك بيقول وعقلك بيرد، بس مش كفاية توقف، مش كفاية ترتاح، مش كفاية تكون زي ما أنت. فنكمل ونضغط ونتجاهل الإشارة اللي بتقول إننا بنغرق مش بنطلع. وهنا الإدراك اللي بيوجع بجد، إننا ما خفناش نكون أقل، إحنا خفنا نكون نفسنا من غير إضافة، من غير فلتر، من غير إنجاز يبرر وجودنا. الاختناق مش ضعف، الاختناق نتيجة منطق غلط، منطق يقول إن قيمتك في اللي بتعمله مش في اللي انت عليه. وخليني أقولها بوضوح، انت مش ضحية التوقعات، انت شريك فيها. تغيير المنظور مش سهل، لأنك لما تقلل هتحس بالذنب، هتحس إنك بتفوت، هتحس إنك بتخون النسخة اللي استحملت كتير. بس الحقيقة النسخة دي مش محتاجة تضحية جديدة، محتاجة نجاة. في الآخر ومن غير رحمة، اللي بيختنق وهو أكثر مش محتاج يزود خطوة، محتاج ينسحب خطوة، محتاج يخفف علشان يسمع نفسه، محتاج يقل علشان يعيش. مش كل أكثر نجاح، ومش كل أقل خسارة. وأحياناً أشجع قرار في الحياة مش إنك تزود، لكن إنك تبطل تجري وتسأل نفسك: أنا عايش ولا ببرر وجودي؟ مع صوت المراية واجه نفسك. لو الكلام ده لمس حاجة جواك اكتب في التعليقات كفاية، ولو حاسس إن حد محتاج يسمعه ابعت له الفيديو واعمل متابعة علشان المواجهة دي مكملة.